كنت ديما في forme كبيره، حتى وين تهبط تعطي الاضافه، لكن ديما نحسوا كلايتون عنده مكانه خاصة par rapport انيس العيادي. Bon، انا باش نكونوا واضحين، الوحيد اللي نقبل باش نكون بناك نتاعو هو كلايتون في الوقت هذاك، خاطرني في ال top نتاعي. الولي الحاجة برك علاقتي بخوزي، معناتها انسان ما تنجمش تكره، معناتها حتى كان يلعب قدامي راضي، يعني من كثرة السيد مدخل في قلوبنا، و surtout معناتها pourtant concurrent تاعو jamais نهار يغيرك. ملاعبي top top top، اخلاق، عمره ما يتغشش. عاش معنا كتونسي، كي بيضرب على درابو البلاد بالحق تحس القرحه نتاعو وكل شيء، وهذا message كان ايجابي زاد لي نحن. وانا حاجة اخرى زاد، قعدت نستنى في الفرصة نتاعي. علاش؟ خاطر ال qualité نتاع كلايتون ما لازمش ننكروها، qualité extraordinaire. فنيا هل انه افضل منك؟ ما نتصورش، احترام وبر، يعني كي خير المدرب لازم نحترم قرار المدرب، لكن اذا باش نقول انا هو خير ولا انا خير، الميدان هو اللي يحكم، خاطر في وقت ما كان الجمهور هو اللي يقرر. جمهورنا اللي في تونس كان هو اللي يقرر، هو اللي يعمل الضغط، و 2004 رينا حكم فيها Coupe d'Afrique جمهورها راه.